Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alors, après avoir traité le chapitre relatif à la constitution des sociétés commerciales, dans le cadre de ce deuxième chapitre, on va s'attaquer à la répartition du bénéfice. Alors, cette vidéo sera consacrée pour clarifier les concepts clés dont on aura besoin dans le cadre de ce chapitre. يعني هنا في هذه الفيديو غادي نوضحوا المفاهيم اللي غنحتاجوها في هذا le chapitre هذا. Alors, نبداو بلا نوسيون ديال résultat avant impôt. Le résultat avant impôt في la comptabilité هو l'ensemble de produits de la classe 7 moins l'ensemble de charges de la classe 6. يعني كنشدو les produits d'exploitation plus les produits financiers plus les produits non courants وغادي نقصو منهم les charges d'exploitation ou les charges financières ou les charges non courantes. Ça va nous permettre de calculer ce qu'on appelle le résultat avant impôt. Bien sûr, le résultat va subir l'impôt sur les sociétés, الضريبة على الشركات هو le cours اللي غتشوفوا في la fiscalité في semestre 5. Donc هذا l'impôt sur les sociétés ولا كاين تيتسمى l'impôt sur le résultat. Donc تيتنقص من داك le résultat avant impôt باش كنلقى le résultat net. هذا هو اللي تيهمني في هذا le chapitre. Donc هذا هو اللي تيتفرق le résultat net. Donc هنا غنشوفوا les modalités de répartition de ce résultat. Alors comment on procède à répartir ce résultat? Donc à ce niveau, on distingue entre deux parties essentielles, à savoir la partie distribuée et la partie bien évidemment non distribuée. Donc عندي واحد la partie اللي تنفرقها واحد la partie اللي ما تنفرقهاش. هنا غنوضحوا غير الكور après غنشوفوا des exercices des applications pour qu'on puisse comprendre bien ce chapitre. Alors بالنسبة la partie qui sera distribuée اللي غادي تفرق هي ce qu'on appelle les dividendes. Donc هادوك الناس اللي تيجيبوا راس المال les apporteurs de capitaux, que ce soit les actionnaires اللي كنا تنهضروا على les sociétés de capitaux ولا les associés اللي كنا تنهضروا على les sociétés de personnes. المهم الناس اللي كيجيبوا لي الفلوس هادشي اللي تيهمني الربح ديالهم هما les dividendes. داك الديفيدوند تيتكون من جوج الحوايج. عندي سكون ابيل لانتيغي ستاتيوتير هي البروميي ديفيدوند كاين اللي تيسميه بروميي ديفيدوند وعندي سكون ابيل ايغالمون سوبر ديفيدوند هو لو كومبليمون ديال الديفيدوند. دونك هذا غير تيكمل هذا. لانتيغي ستاتيوتير بحال اي انتيغي تيتحسب هي لا ريمونيراسيون ديال لو كابيتال سوسيال. الناس اللي تيجيبوا الكابيتال سوسيال تنريمونيريوهم كتسمى لانتيغي ستاتيوتير. تري بيان. دابا هاد ستاتيوتير علاش كتسمى ستاتيوتير؟ ستاتيوتير لانها جايه من لي ستاتيو. دابا فاش كنبغيو ناسسو الشركه تنديرو سكون ابيل لي ستاتيو النظام الاساسي بحال اون لوا اللي كنتفقوا عليه في الاول ديال لا كونستيتيوسيون تنديرو فيه البنود كاملين ديال هذيك الشركه ديالنا سكون ابيل لي ستاتيو النظام الاساسي. دونك هادشي كيفرضوا القانون. يعني اي شركه خص يكون عندها ما يسمى بنظامها الاساسي او بنظامها الاساسي. دونك داك النظام الاساسي كيحدد لي الشروط كاملين ديال ديك الشركه. يعني اول حاجه تنقول فيه ها لو كابيتال ديالي ها لي زاسوسي ديالي ها كومون جو في ريبارتير لو بينيفيس. مثلا دابا هاد لانتيغي ستاتيوتير هذاك لوطو ديال لانتيغي ستاتيوتير تيكون فيكسي فين في النظام الاساسي في الاول ديال فاش كنبغي ناسس الشركه تنفيكسيه شحال واش 6% ولا 7% ولا 8%. دونك لا ديسيزيون كتخاد ا لونانيميتي يعني بالاجماع. اليونانيميتي هي الإجماع. دونك بالإجماع يقررون المساهمون في يعني تحديد ما يسمى بالانتيغي ستاتيوتير لوطو دو لانتيغي ستاتيوتير. دونك هو قرار يتخذه جميع المساهمين. دونك لي زابورتور دو كابيتال لي زاكسيونير هما اللي تيقرروا لنا هذا في الاول في لاسومبلي جينيرال دو كونستيتيوسيون تنقادوا النظام الاساسي ديالنا ما عليناش. دونك هذا كيتحدد في لا كونستيتيوسيون. سوبر ديفيدوند وخلاص لوطو باش تنحسبوا لوطو باش تنحسبوا ولا كيتحدد في لا كونستيتيوسيون. دونك منين تنحسب لانتيغي ستاتيوتير وتنسالي في الاخر تنبغي نزيد لي زاكسيونير واحد الربح واحد اخر نكومبليتي ليهم داك الديفيدوند. دونك تنزيد لهم سكون ابيل لو سوبر ديفيدوند. هذا سا بوز با بروبليم. هذا اللي غنشوفوا في الحساب هذا il se calcule sur le capital libéré non amorti. يعني كنسد داك لو كابيتال سوسيال ديالي اللي ليبيري لا بارتي اللي تليبيرات وتنضربها في لوطو. هذاك هو المونطون ديال لانتيغي ستاتيوتير اللي غنعطي لي زاكسيونير. دونك il se calcule sur le capital libéré non amorti. غادي نشوفوا هذا في ان اكزامبل دابا وابري غنشوفوه في دي زيكزيرسيس بيان سور. دونك نمشيو لا بارتي نون ديستريبيوي. لا بارتي نون ديستريبيوي كتكون ليا سكون ابيل لي ريزيرف. بيان سور نون ديستريبيوي يعني ما غاديش نفرقها غتبقى لا بارتي اللي كتفرق هي هذه لي ديفيدوند. لا بارتي اللي ما كتفرقش كنخزنها او نيفو دو لا سوسيتي كتسمى لا بارتي نون ديستريبيوي. دونك هاد لا بارتي نون ديستريبيوي مناش كتكون من لي ريزيرف. داكوغ ها لي ريزيرف عندي سكون ابيل لي ريزيرف ليغال ستاتيوتير فاكولتاتيف. شنو الفرق بيناتهم؟ هادي ليغال
ما معنى انها ليغال؟ انها امبوزي باغ لا لوا اللي تيفرضها. هاد الريزيرف ليغال هي 5% من البينيفيس نيت ا ريبارتير à condition que la somme des réserves après يعني le rajout ديال هاد لا ريزيرف هادي ne doit pas dépasser 10% من لو كابيتال سوسيال. بالنسبه لي سوسيتي دو كابيتال اللي هي الاس ا والسوسيتي اون كومونديت باغ اكسيون، وبالنسبه للصاغل وما خصوش يديباسي ليها 20% من لو كابيتال سوسيال بالنسبه للاس ان سي، وبالنسبه ايغالمون لي سوسيتي اون كومونديت سامبل. هادشي غنشوفوه ان اكزومبل ماشي مشكل. دونك ما سا بوز با دو بروبليم. دونك هاد الريزيرف ليغال هي 5% من البينيفيس نيت ا ريبارتير، ولكن منين تنحسبها وتيكون عندي واحد الكومول ديال لي ريزيرف قبل ما ندير لا ريبارتيسيون افون ريبارتيسيون تيكون عندي واحد الكومول. منين تنزيد ديك لا ريزيرف جديده على داك الكومول ما خصناش نديباسي 10% من الكابيتال سوسيال بالنسبه للشركات اللي هما دو كابيتو والصاغل، وما نديباسيش 20% من الكابيتال بالنسبه لي سوسيتي دو بيرسون. هادشي كيحددو القانون، اصلا هادشي كامل متعلق بالقانون. دونك les réserves statutaires, comme son nom l'indique, il est déterminé au niveau des statuts. Donc في النظام الاساسي فاش كنبغي نحددو في الاول لا كونستيتيوسيون تنقول واش غندير ريزيرف ستاتيوتير ولا ما نديرهاش. القرار تياخذوه لي زاكسيونير ولا المؤسسين لي فونداتور، يعني ا لونانيميتي بالاجماع. يكون قرار يتخذ بالاجماع خلال الجمع العام التاسيسي. اذا هاد لا ريزيرف ستاتيوتير ديتيرميني في لي ستاتيو، وكديتيرمينا في لي ستاتيو كتقيد كوم ان ارتيكل دو لوا كيتحدد في لي ستاتيو بلي كوم كوا راه اون فا دوتي واحد لا ريزيرف ستاتيوتير انويلمون ها المونطون ديالها ولا ها لوطو ديالها باش غتكالكولا. دونك كتحدد لنا في النظام شنو النظام الاساسي. بالنسبه لا ريزيرف فاكولتاتيف كوم سون نون لانديك elle est facultative, donc اختيارية وليست إجبارية. Il n'est pas obligatoire. C'est une réserve qui est facultative et qui n'est pas obligatoire. Donc هذه شكون تيقررها؟ الجمع العام السنوي ماشي التأسيسي. كاين الفرق ما بين التأسيسي والسنوي. من كل عام تنديرو فاش كنبغيو نفرقوا البينيفيس لي زاكسيونير تيقولوا ودي راه غنخلي واحد الريزيرف ليغال ها المونطون ديالها. دونك في الجمع العام السنوي لاسومبلي جينيرال اوردينير اللي تينعقد سنويا تنقرروا فيه واش نديروا واحد الريزيرف فاكولتاتيف، واش ندوطيو واحد الريزيرف فاكولتاتيف ولا ما ندوطيوهاش. دونك هذه قرار ديال لي زاكسيونير في الجمع العام السنوي. بالنسبه ليا لو روبور انوفو حتى هو شي حاجه اللي كتخبى. دونك هنا عندي دو تيبولوجي بعدا في الروبور انوفو خصني نديستانغي بينهم. بالنسبه للسولد كريديتور، شنو هو السولد كريديتور؟ هو انني فاش كنبغي نفرق لو بينيفيس ديالي وكتبقى واحد لا بارتي كو جو بو با ديستريبيوي تنخليها كنروبورتيها فيغ ليكزيرسيس 1+1 وتنزيدها مع البينيفيس ديال ليكزيرسيس 1+1 وتنفرق البينيفيس. تتجد غالبا في البروميير سولد، مورا البروميير سولد. هادشي غنشوفوه في دي زيكزيرسيس دابليكاسيون غيتفهم مزيان. دونك هذا بحال لا تنديرو الكور. دونك عندي الغوبور انوفو لا كان سولد كريديتور اش يعني ليا انه واحد لا بارتي شايطه كو جو بو با ديستريبيوي. دونك تنغوبورتيها انوفو. تري بيان. دونك هذا واحد الغوبور انوفو. مثال تنقول هذه ما عندي واحد 10 ديال الحلوات، عندي واحد 3 ديال الوليدات، تنقسم عليهم ديك 10 د الحلوات كتجيهم 3 3 3 غتبقى واحد الحلوه غنروبورتيها حتى المره الجايه ونزيد عليها الحلوه جديده ونعاود افيكتي البينيفيس ديالي اي انسي دو سويت. دونك هذا هو اللي كيعني لي سكون ابل لو روبور انوفو. دونك الا كان روبور انوفو سولد ديبيتور اش يعني؟ هو فاش ندير واحد البيرت واحد الريزولتا ديفيسيتير نيجاتيف في الاخر ديال العام، منين كنبغي نعاود ندير البيلون دوفيرتور ما غاديش تبقى عندي ديك الريزولتا نيت دو ليكزيرسيس. هاد لو كونت روبور انوفو تي ايبونجيها تدوز ليه. دونك كنترونسفيريها فيغ هاد الكونت روبور انوفو سولد ديبيتور. دونك هاد الروبور انوفو سولد ديبيتور ما هو الا واحد الريزولتا نيجاتيف. فاش كتكون عندي الريزولتا نيجاتيف راه ما عندي ما نفرق. دونك كتبقى حتى العام الجاي، ومنين كندير واحد البينيفيس اول حاجه كندير كنقص ديك الريزولتا اللي كانت نيجاتيف واللي دوزتها للكونت روبور نوفو سولد ديبيتور. واصلا راه كونطابيليزي في لو كونت 1169، واي حاجه كتسالى بالنمره 9 راه كتحط بالباسيف في الموان باش نكونوا واضحين. بحال لو كونت اكسيون كابيتال سوسكري نون ابلي كنديرو في الباسيف بالموان. دونك اي حاجه اي كونت كي سو تيرمين باغ يعني بالنمره 9 راه سي ان كونت سوستراكتيف. دونك هذا سي ان كونت دو باسيف سوستراكتيف. دونك هادشي بالنسبه لو كور. نعطيو دي زيكزامبل على هذا وعلى هذه هما اللي شويه زعما كيبوز بروبليم باش منين نبغيو نديرو لي زابليكاسيون ما نلقاوش مشكل. دونك نبداو بلا ريزيرف ليغال. لا ريزيرف ليغال قلنا ديجا لا ريزيرف ليغال هي 5% من لو بينيفيس نيت ا ريبارتير.
5% من البينيفيس نت à répartir. Mais la somme des réserves كما شرحنا قبل légal ne doit pas dépasser 10% du capital social pour la SA et les sociétés en commandite par action et la SARL et 20% le capital social pour les SNC et les sociétés en commandite simple. دونك هنا راه شرحناها ديجا. نشوفوا اكزامبل. دابا هنا عطيناك واحد ليكستري من لي كابيتو بروبر، واحد ليكستري ديال الباسيف وبالضبط من لي كابيتو بروبر. لي كابيتو بروبر هما لا روبريك 11. الا مشيتي للفينونسمون بيرمانون كتلقى روبريك 11 كابيتو بروبر، راه فيها كابيتال سوسيال، فيها لي ريزيرف، فيها الريزولطا، فيها الغوبور ا نوفو. حنا عطينا هاد لي كونط هادو ديال اكستري ديال لي كابيتو بروبر افون ريبارتيسيون. علاش؟ حيت الريزولطا كتكون في لي كابيتو بروبر افون ريبارتيسيون. دونك عندي واحد لو مونطون ديال الريزولطا ديال 400,000 كو جو دوا افيكتي. ومطلوب منا هنا دابا نحسبوا غير الريزيرف ليغال باش نعرفوا كومون سا سفي لو كالكول دو لا ريزيرف ليغال. دونك بالنسبه ليا لا ريزيرف ليغال سي 5% من لو بينيفيس نت ا ريبارتير. دونك 5% فوا 400,000 دونك هذا هو البينيفيس. 400,000 تيعطيني 20,000. ولكن واش غناخذ هاد 20,000 كامله؟ سا ديبون واش ناخذ 20,000 ولا لا. خصني نعرف واش الكومول ديال لي ريزيرف ابري ريبارتيسيون. دابا هاد 20,000 غنزيدها على لي ريزيرف اللي كانوا عندي قبل. عندي 500,000. الا زدت 20,000 على 500,000 شحال يوليو عندي لي ريزيرف؟ 520,000. ها هي 520,000. خاص هاد 520,000 ديال لي ريزيرف ابري ريبارتيسيون ما ديباسيش 10% من الكابيتال سوسيال. 10% من الكابيتال سوسيال هو لو بلافون، هو لا ليميت بريفو باغ لا لوا. دونك 10% من 6 المليون كتعطيني 600,000 درهم. هاد 520,000 درهم ديال لي ريزيرف ليغال ابري لوغمونطاسيون يبقى زدت 20,000 درهم على ديك 500 اللي كانت عندي هنا، ولات عندي في الطوطال ديال لي ريزيرف 520,000 درهم. ولكن خاصني هاد 520,000 درهم ما خصهاش ديباسي لي 10% من الكابيتال سوسيال اللي هو 6 المليون ديال الدرهم فوق 10% هي 600,000 درهم. ها لو بلافون، لو بلافون هو 10% في 6 المليون ديال الدرهم هي 600,000 درهم. الو 520,000 درهم ما فاتلياش 600,000 درهم. دونك نقدر ناخذ ديك 20,000 كامله ما عنديش فيها مشكل. هاد 20,000 اللي كالكوليت نقدر ناخذها كامله. دونك علاش؟ لانني ما ديباسيتش لا ليميت بريفو باغ لا لوا ابري افوار كالكولي لو مونطون دو لا ريزيرف ليغال اي راجوتي سو مونطون au cumul des réserves avant répartition. Donc le cumul des réserves après répartition qui est de 520,000 n'a pas dépassé la limite prévue par la loi qui s'élève à 600,000 dirhams اللي هي 6 المليون ديال الدرهم فوا 10%. دونك الامور واضحه. نسوبوزيو باللي اننا الكوميل ديال لي ريزيرف ما غاديش يكون عندي 500,000. الكوميل ديال لي ريزيرف افون ريبارتيسيون ما كاينش 500,000 كان كثر. سوبوزون ها هي سوبوزون كو لا سوم دي ريزيرف ليغال افون لا ريبارتيسيون كان عندي هو 590,000 ما كانش 500,000. الوغ بويس كان 590,000 الا زدت عليه هذيك لا ريزيرف اللي كالكوليت اللي هي 20,000 غادي يولي عندي 590,000 زائد 20,000 غتولي عندي 610,000. الوغ هنا كاين مشكل. علاش؟ حيت 610,000 بالنسبه ليا ديباسات لو سوي، ديباسات ليا 10% من لو كابيتال سوسيال اللي هو 600,000 درهم. الوغ 610,000 ديباسات 600,000 درهم. الوغ هنا ديباسيت لو سوي اللي هو 10% من الكابيتال سوسيال. دونك لا سوم دي ريزيرف ابري ريبارتيسيون ا ديباسي لا ليميت بريفو باغ لا لوا اللي هي 10% دو كابيتال سوسيال. دونك بالنسبه ليا هنا ما عنديش الحق ناخذ 20,000 درهم كامله، عندي الحق ناخذ غير 10,000 اللي هي باش نوصل لديك 600,000 درهم اللي هو لا ليميت خصني ناخذ غير 10,000. دونك هاد 20,000 جو بو با يعني لا بروندر اون كونسيديراسيون اون توتاليتي. دونك جو دوا يعني prendre en compte que 10,000 dirhams. Donc 10,000 dirhams هي اللي غتنقص كوم ريزيرف ليغال. ودونك التوتال ديال لي ريزيرف ابري ريبارتيسيون غادي يولي 600,000 اللي هو وصل لينا للبلافون اللي هو 10% من الكابيتال سوسيال. دونك هنا عندي الحق ناخذ غير 10,000 ما ناخذش هاد 20,000 كامله. صافي واضحه القضيه. واللي عنده شي تساؤل بيان سور غادي يقدر يخليه في لي كومونتير ولا يكونتاكتيني، ولا المهم اللي عنده شي تساؤل جو سوي ا فوتر ديسبوزيسيون. دونك هادشي فيما يخص لا ريزيرف ليغال وكيفاش كتحسب. هادشي غنشوفوه في دي زيكزيرسيس دابليكاسيون ماشي مشكل. هادي غير حيت في الكور دابا بغينا نشرحو كيفاش كتحسب وشنو كتعني ديك 10% من لا ليميت بريفو باغ لوا. بالنسبه ل 10% غير بالنسبه لي سوسيتي دو كابيتو صاغل، بالنسبه لي سوسيتي دو بيرسون سو ني با لو كا. عندي 20% من لو كابيتال سوسيال هو البلافون. بالنسبه للانتيغي ستاتيوتير، l'intérêt statutaire هي ان طو
كيف ما قلنا ستاتيوتير فيكسي باغ لي ستاتيو بالنظام الاساسي اللي كنحددوه في الاول فاش كنأسسوا الشركه، كيكون هذا لوطو محدد باش كنحسب لانتيغي ستاتيوتير ولا سكون ابيل لو سوبر ديفيدون لو بروميير ديفيدون باردون. دونك هو ان طو ستاتيوتير فوا لو كابيتال ليبيري نون امورتي. هاد لامورتيسمون دو كابيتال غنشوفوها من بعد. اكزامبل عندي لا سوسيتي انونيم ا بي سي او كابيتال ديال 1 مليون دو درهم اون نيميرير. هاد الكابيتال ليبيري دو مواتي، شحال تليبيرا منو؟ النص. دونك تليبيرات غير 50% من هاد المليون ديال الدرهم، ولو طو د لانتيغي ستاتيوتير هو 6%. تري بيان. شنو مطلوب منا؟ مطلوب منا نكالكوليو لانتيغي ستاتيوتير. دونك مليون ديال الدرهم، مليون ديال الدرهم تليبيرات منها 500,000 درهم وما تليبيراتش 500,000 درهم. الوغ لانتيغي ستاتيوتير غنحسبها غير لا بارتي اللي ليبيري من داك مليون ديال الدرهم. دونك هي 500,000 درهم فوا 6% هي 30,000 درهم. دونك هاد 500,000 درهم الاخرى ما حسبتهاش حيت ماشي ليبيري. وهنا تنقولوا ان لانتيغي ستاتيوتير سو كالكول سور لو كابيتال ليبيري نون امورتي. دونك دابا غنشوفوا في لي فيديو بروشين دي زابليكاسيون ان شاء الله على هاد لو كور هذا ديال لا ريبارتيسيون دو بينيفيس، وغنشوفوا ابري لي كلاريفيكاسيون ديال لي سوسيتي كاملين لي سبيسيفيسيتي ديال شاك سوسيتي اون ماتيغ ديال لا ريبارتيسيون. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اللي عنده شي تساؤل يخليه لنا في كومونتير ويعطينا الاراء ديالو، وما تنساوش تبارطاجيو لا فيديو مع لي كوليك ديالكم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.